الوسيط حبيبي فلة ماتت الله يرحمها، ماتت ربي يرحمها، خليها في قبرها ترتاح. خربت فيا هي تخلص حق خريبها. non madame، حبيتي ديري عليا ال complot، تملي على الناس يحطوا في ستوريه تقولي والله انتي يا بنتي، انتي يا بنتي، انتي يا حيه وطحتي في كوبرا. لا انا نبدل اسمي، نحط نبدل كارولين، نحط كوبرا، كارولين كوبرا. انتي يا بنت البارح ياك بغيتي تطيحيني انا، بغيتي ديري عليا complot في الستوريات الاملاءات. انتي يا بنت علميني انايا في الحياة. ارواحي يا مامي نعلمك، ارواحي ارواحي نعلمك الحياة كي دايرة. حكينا على ميلي وكارولين. كارولين حبيبتي وميلي سلام سلام، ما نعرفهاش. واللي تقولها كارولين، انا نخاف منها كارولين. كنت تحكمني تشنشفني، نخاف. اختي عندها الجن، عندها عرش الجن، يجيبوا لها المعلومات. انا ما نعرفش. alors اللي بغى يدبز مع كارولين يروح. انا باش نعاير كارولين، كارولين هي الملكة، احنا كل الجواري. اسكتي عليا، روحي طيري عليا، بغيتي المشاكل الله يجيبها لك. هذيك تجبد لي même الحليب اللي رضعته من عند الهندية. روحي بعديني، قسما بالله بعديني. هذيك غادي تجيب الاسم واللقب والاسم واللقب والاسم واللقب تاع الاب والام الحقيقيين. روحي بعديني، روحي. شوفوا ما يحبوش يطلعوا باش كاع يريحوا عند الطاقة. شوفوا شوفوا لي هذه عصابة يحبوا كاع يريحوا عند الطاقة. كل وحده تقول خوتها اطلعي، دوك هيدا نقعدوا ما نروحوش حتى يطلعوا هما باش نطلع انا. شوفي لا لا انت ماشي سهلة صح، انا وليت نخافك. طلعي انت معليش كبيرة، طلعي. يا غولة طلعي انت يا حبابك، طلعي طلعي. ما تلوحش عليا، روح. هيا طلعي طلعي. ولا نخرج معايا. انا اللي ما نزيدش نجي معاكم، خليهم وروحي. والله نحكم كاش طاكسي طاكسي، ما نجيش معاك انت ولادك. يا رفدني الطاكسي، روحوا نتوما مع باباكم. الله لا يحوسوا عليا، ما تحوسوش عليا. بالك وبك تحوسوا عليا في كاش نشرة الاخبار وتقولوا شينا مبحره. اطلعي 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 اطلعي، اضرب اضرب. خلاص طلعوا صاي، الحمد لله يا ربي اللي طلعتوا. هيا صاي طلعنا. كامل اللي يحوسوا يريحوا عند الطاقة. ميكايل وراه وقيلا نسيناه في البحر، وراه خوكم هذاك كلبه. ها وليك وراه مخبي، ها هو. لا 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 لا. غلق الباب، غلق الباب. اسكت علينا من هيه. قال شوفي شارجتي، شوفي شارجتي. دوكا نروحو ناكلو la crème. تاكل الكريم. اي نروحو. راح راح الله يهديك. نروحو ناكلو la crème ليتيسيا. حنا نروح ندوش، نروح ناكل la crème بعد نروح ندوش. كي نروح ندوش ما نرقدش، راه ما نرقد نخرجكم هاك. صحيتي. هيا تصفيقه حارة. قالت لك عبدو رحا وميلي بلوكاو بعضهم. شوفي هي حبت تمسح فيه القصة، هذا الشيء كاع اللي راه صاير. وانا حلفت على روحي، قلت لكم يا ربي ما نقولها لكمش انتم، نقولها يا ربي العالمين، اذا عبدو رحا خلصني اعطيني ال cancer في راسي. يا ربي اذا عبدو رحا خلصني اعطيني ال cancer في راسي. هي ما لقاتش دير، قالت لك عبدو رحا خلصها. عبدو رحا علاش يخلصني؟ شا عندك انت مع عبدو رحا انا باش يخلصني؟ الحلواجيات اللي كنتي كاليت لهم عرقهم وصحاب المشاريع هما اللي جاوني. نقطة انتهى. شا بينك وبين عبدو حتى عبدو يخلصني؟ est-ce que كاينه قصة ما نعرفوهاش حكيها لنا. انا ثاني كراني نقرا. اليوم العشية قعدت نقرا في les commentaires، قلت انا شو دخل عبدو في النص؟ شا بينك وبين عبدو باش انا عبدو يخلصني؟ زعما كاينه حاجة ما نعرفوهاش؟ اكي باغيتني صح نتعمق في هذا ال côté؟ شا كاين مدام؟ الحمد لله فطنت سترات، الحمد لله، معليش انا راني فطنت شوية وفقت. ريتو يا جماوية، ريتو كي نقولكم راهم الجزائريين قدادة ويقدوا ويضربوا 10 مسامير في الحيط ويشدوا. ما لا لا كاكو وحديثه برا، راهم قولا وفعلا. والنبي محمد مبروك عليهم الترشح والعقبة للكيس، واسمعي وجهي مبروك عليهم. راني وين نشجعهم راهم ديما مربوحة عندهم. قلت لهم راكم مش تجيبوا لهم ثلاثة، ذي ما فيهاش لعب. والنبي ما لا كاكو في بالكم ماشيين يسولفوا كي برشا عبيد. خليني ساكتة، قال لك التاريخ لا يرحم كما يقولوا فيها. على الأقل عندنا شكون يرجع لنا اعتبارنا اخوتي وبرد لنا قلوبنا، يرحم الله والديهم يا اخيتي. والله اقسم بالله غمه ونحوها علي. ريت وك الخماسي ذوكم السداسي اللي كليناهم من جرد جواراتنا، والله الا بردوا لي قلبي. يا اقسمتوا بالله بردوا قلب التوانسة الكل يا اخيتي. العقبة هكا نحفلوها في جرتكم يا اخياتي وتبردوا لنا قلوبنا. الطريقة الوحيدة انه انت توقف رياض محرز. شوفوا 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 يا حبي، انت بتاخذ رجله معاك البيت؟ سيب الرجال، يا تعرف توقفه زي الناس بالطريقة الصحيحة ولا سيب. ما هو شوف انا معاك، انا معاك، انت صعب توقف رياض محرز ولا ايش بك ماسك الرجال كذا؟ والله فخر العرب، فخر العرب رياض محرز. مبروك لاهل الجزائر ثاني مرة. ويجي واحد، استنوا بس اما اصغر نفسي شوية، والله نفسي اظهر المنتخبات بتاعتنا كلها. يجي واحد براس معزة، راس معزة، يقول لك المنتخبات الاسيوية اقوى من الافريقية. ده بسم الله ما شاء الله، ده احنا رحنا 10 طلعنا 9 ما عدا تونس، ان شاء الله باذن الله القادم افضل. 9 منتخبات افريقية في دور ال 32. اللهم بارك علينا وعلى منتخباتنا، اللهم بارك علينا وعلى قارتنا، حاجة عظمه. ده انا من كتر الفخر حاسه ان انا حاسه عايزه اقوم ارمي نفسي من البلكونه دي، اقسم بالله عظمه. على الله اكبر، صلاح مع حكيمي مع محرز مع ساديو ماني مع الرجالة كلها، الله اكبر. والله العظيم عظمه على عظمه، اقسم بالله. الاسيا اقوى من افريقيا، بتهيألي ما حدش اتاهل من قارة اسيا غير اليابان تقريبا اساسا. منتخب الجزائر يدخل التاريخ بعد مباراة النمسا البارح. نعم، ورسميا المنتخب الجزائري يحتل المركز الثالث في نسبة الاستحواذ بالكرة بعد مباراة النمسا البارح. تصور انت الجزائر جات بعد اسبانيا والانجلترا، يعني في العالم حاليا اكثر منتخب يعرف يستحفظ بالكرة اسبانيا، انجلترا والجزائر، متفوقة على منتخبات كيما البرتغال، هولندا، سويسرا، تركيا. ما هذا يا الجزائر؟ والله انجاز هذا مظلوم. كان جاء منتخب اخر عمله لو العالم الكل يحكي عليه، لكن على خاطر منتخب افريقي حد ما يحكي عليه. والله منتخباتنا ولاعيبتنا مظلومين. كيف تشوف التصويرة هذه تعرف كمية الظلم اللي عنا في l'Afrique. عنا لعيبة كبيرة برشا في l'Afrique، عنا مواهب، عنا stars، لكن ما عناش اعلام يحكي عليها، ما عناش اعلام يضرب عليها. كيفاه الحاجة هذه حد ما يحكي عليها؟ ابراهيم مازال اللاعب الجزائري يتصدر مجموعة أفضل المراوغين في كأس العالم، مجموعة فيها لامين يامال، جمال موسيالا، كانجلي، هذوما وحوش هذوما. إبراهيم مازا فادهم، عامل 12 مراوغة ناجحة في كأس العالم، لكن حد ما يحكي عليه خاطرو من l'Afrique، خاطرو جزائري، فاهم ولا؟ كان جاي يامال عملها ولا موسيالا راهو العالم الكل يحكي عليه، لكن خاطر جزائري حد ما يحكي عليه. صراحة مازا من اللعيبة المظلومة في الجزائر، إلى الآن ما لقاش روحه. بيتكوفيتش ما عرفش يوظفه، يلعب وحده، يلعب وحده، ما عندوش مع شكون يركز يخدم معاه. صراحة لاعب مظلوم، نتمنى أنه في الفترة الجاية بيتكوفيتش يعرف يخرج منه أحسن نسخة، فاهم ولا؟ جيبي برنسيسة، برنسيسة ليلي راهي مباريت لها الطريق اختي، هاي راهي مباريت لها الطريق، ما تخليهاش تدخل. برنسيسة شوفي كيفاش تقعد تخزر هذه، parce que على بالها نعيطوا لها ليها. برنسيسة عيطي لها انيا. وشريتي لها cadeau؟ انا هي ال cadeau تاعها حنونتي، l'école privée déjà cadeau. شوفي تخافها، تخافها، ما قدرش تدخل على جال هذه المصيبة. ارواحي ما تخافيش. اخي خاطري الا جبتك امك تدخلي. برنسيسة شوفي الاخرى، بعدي بعدي خلينا نشوفوا برنسيسة. برنسيسة ارواحي ما تخافيش، ارواحي. يا خوافه خوافه تخافي لي. شوفي كيفاش دخلت. شوفي فزت انا الاول. ايه فزت، bravo bravo. بعدي ليتيسيا، بعدي، خلينا نشوف جول. القطة مخلوعه، شوفي شي مريشه، شوفي بصح كيفاش دخلت لها، كيفاش دخلت لها، خدعتنا كاع كامل خدعتنا. شوف شي تخسر، ويا يا ربي، ويا يا ربي، مسكينه كيفاش دخلت بجريه ماشي normal. كنقول لكم بجريه ماشي normal. Gentille ليلي، gentille gentille princesse. وراهي القطة وين راحت؟ ملهيه هذاك علاوي يعيط ملهيه. شوف. Gentille gentille gentille. روحي شفت. دانيا انيا، هاك انت. هذه. اه déjà فاش داروا. شفتوها؟ شوف داروا السيسوي. هذيك المشاغبه ليلي، بش بش. قالت لي وشنو ليلي؟ بش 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 بش. وعلاه تحقري princesse؟ ماما، بابا قال لك اعطي تليفونك، ما تليفون هاولك، عيطي له برك. حطي التليفون، dégagez منه، حركي روحك. باباك اللي قال لك الكلبه. برا. قول له يا ماما، قول له. برا برا. قالت بابا قال لك عطاني تليفوني. ها هي دوكا سيدي، هي باش تروح تلعب به. شفتي التليفون تاع من هي مسودة السعد؟ وعلى هاني مخبياته هنا عندي parce que باباهم يعطيهم التليفون. فهمتي دوكا انت وياها ولا ما فهمتيش؟ ها فهمتي؟ التليفون اللي موالفه تشوفيه عندهم تاع من؟ تاع باباهم. وانا تاع باباهم راني مسيزيته له saisi parce que باباهم هو راه يعطيهم التليفون. هاي ليك اختي ليتيسيا، سير نروح نشوف ليتيسيا واش يدير. نوضي نوضي نوضي، نروح نشوف بنتي واش راهم ياكلوا. ياخ هذه كيما تطبعيها كيما تطبع، ماشي normal. شوفي من الخوف كيما ديري لها دير. نوضي نوضي، وش بيك هكذا؟ لا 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 لا، نوضي. ها وهو وليتي جايحه بزاف، قلبها راه يخبط من هادي. راهي enceinte بالك. منين enceinte؟ منين مسكينه؟ كاش ما شفتي عندي caniche واحد اخر à part هادي؟ بوه مسكينه ضلت غير من ليلي، الاخرى بولادها وهادي ما كاش.